السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظم من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض شنطه كروس هستخدم فيها خيط مكرميه سلسله. الخيط ده سمكه 3 ملي، هستخدم معاه ابره 4 مليمتر. ينفع تستخدمي ابره 4.5 وينفع تستخدمي 5. انا هستخدم ابره 4 علشان تبقى الشنطه معايا متماسكه. يلا نبدأ على طريقة العمل، بس قبل ما نبتدي يا ريت لو أول مرة بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبي لي كومنت تقولي لي رأيك ايه في الشنطة وبتشاهديني من أي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. هبدأ أعمل عقدة بداية وهشتغل 5 سلاسل. دول كده 5 سلاسل. هعمل كمان سلسلة ارتفاع في ظهر الشغل. هشتغل في الحلقة، في النص حلقة دي هشتغل فيها غرزة حشو. تاني غرزة هشتغل فيها غرزة حشو. تالت غرزة دي هشتغل فيها 3 حشو. ادي 1 وفي نفس المكان هشتغل غرزة كمان، هحط العلامة فيها وفي نفس المكان هشتغل 3 غرزة، وهشتغل في الغرزتين الباقيين معايا في كل غرزة غرزة واحدة. كان معايا 5 سلاسل. اشتغلت في اول غرزتين كل واحدة فيها غرزة واحدة بس، والغرزة اللي في النص اللي هي التالتة اشتغلت فيها 3 حشو. حطيت العلامة في الغرزة التانية واشتغلت 2 حشو. هرتفع سلسلة واول غرزة بتقابلني في الحلقة الخلفية هشتغل فيها غرزة حشو، وفي نفس الغرزة هشتغل برضو في الحلقة الخلفية غرزة حشو. كده اول غرزة انا اشتغلت فيها تزايد. هيتبقى معايا غرزتين هشتغل في كل غرزة منهم غرزة واحدة بس. هشيل العلامة وهشتغل في الحلقة الخلفية 3 حشو. مش بشتغل تحت الحلقتين، انا بشتغل في الحلقة الخلفية بس. هشتغل 3 حشو. ادي اول غرزة 2. الغرزة التانية دي بحط فيها العلامة وفي نفس المكان هشتغل 3 غرزة. بعد كده هشتغل غرزتين حشو. ادي 1 2. هيبقى معايا 3 غرزة دي هشتغل فيها 2 حشو. ادي 1 2. اول غرزة اشتغلت فيها تزايد واخر غرزة اشتغلت فيها تزايد، والغرزة هنا اللي انا حاطة فيها العلامة دي بنشتغل فيها برضو تزايد. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وفي الحلقة الخلفية هشتغل في اول غرزة تزايد. تزايد يعني غرزتين في نفس الغرزة. بعد كده هشتغل فردي يعني غرزة واحدة بس. ادي تاني غرزة فردي، تالت غرزة، رابع غرزة، لحد ما وصلت للعلامة هشيلها واشتغل مكانها 3 حشو. ادي 1 2. هحط العلامة في تاني غرزة وهشتغل في نفس المكان تالت غرزة. هشتغل هنا في الحلقة الخلفية في كل غرزة غرزة واحدة بس لحد ما اوصل لاخر غرزة. وهنا في اخر غرزة هشتغل 2 حشو. ادي 1 في نفس الغرزة كده 2. هكمل هرتفع سلسلة وهلف الشغل عشان اشتغل السطر اللي جاي. هشتغل في اول غرزة 2 حشو. ادي 1 2. هكمل في الغرز دي لحد ما اوصل للعلامة في كل غرزة غرزة واحدة بس.
هشيل العلامة واشتغل مكانها 3 حشو. ادي 1 2 3. هكمل في كل غرزة غرزة واحدة، واخر غرزة دي هشتغل فيها 2 حشو. هرتفع سلسلة وهلف الشغل. هشتغل هنا في اول غرزة تزايد واخر غرزة تزايد، والغرزة هنا اللي في النص دي هشتغل فيها 3 واحط العلامة في النص لحد ما اشتغل عدد سطور، وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر. كده انا اشتغلت 10 سطور، معايا هنا 20 غرزة، وهنا 3 حشو اللي بشتغل فيهم تزايد، وهنا كمان 20 غرزة. العرض بتاعها 17 سنتي ونص. هشتغل هنا كده غرز حشو علشان اساوي القلاب ده. هاجي هنا عند عقدة البداية دي وهحاول اقفل الدايرة دي. هشتغل هنا في المكان ده غرزة حشو. هشتغل هنا كده 21 غرزة حشو، 20 غرزة، هنا 10 سطور وهنا 10 سطور، وال21 اللي هي الغرزة اللي في النص. اخر غرزة كنت شغالة فيها تزايد 2 حشو. هاجي هنا في النص دايرة دي هشتغل هنا حشو، وهشتغل هنا تحت الحلقتين دول حشو. هشتغل في نص دايرة، هشتغل هنا وهشتغل هنا في النص دايرة دي. ده كده سطر، النص دايرة سطر، هنا سطر، والنص دايرة سطر، عشان بس ما تزوديش في عدد الغرز. اشتغل تحت الحلقتين دول حشو، والنص دايرة اللي جاي على طول. مش هشتغل هنا، خلاص انا اشتغلت في السطر بتاعهم اهو. هشتغل بقى هنا في النص دايرة دي، وهشتغل هنا تحت الحلقتين دول بالشكل ده. هكمل كده لحد ما اخلص السطر كله. اشتغلت كده 21 غرزة حشو. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وهشتغل بعد كده تحت الحلقتين. في اول غرزة بتقابلني تحت الحلقتين هشتغل حشو، واللي بعديها برضو تحت الحلقتين هشتغل حشو. هكمل السطر كله وهشتغل 21 غرزة حشو. اشتغلت 21 غرزة حشو. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وهشتغل تحت الحلقتين في كل غرزة غرزة حشو. هكمل كده لحد ما اخلص السطر 21 غرزة وارتفع سلسلة والف الشغل، واشتغل برضو 21 غرزة تحت الحلقتين لحد ما ارتفع عدد سطور، ونرجع نكمل مع بعض.
كده انا اشتغلت 59 سطر غرزة حشو تحت الحلقتين. من اول سطر ابتديت اشتغل فيه على القلاب. هبدأ كده احوطها بغرز الحشو، وهمشي في كل غرزة من السطور دي بغرزة حشو. اخر غرزة اشتغلتها هنا هشتغل فيها غرزة كمان، وهشتغل هنا في النص دايرة دي زي ما اتفقنا. بنشتغل في نص دايرة وبنشتغل تحت الحلقتين. نص دايرة دي سطر، وتحت الحلقتين سطر. النص دايرة سطر، وتحت الحلقتين سطر، عشان نمشي عدد الغرز يبقى مظبوط. كده انا حوضتها كلها بغرز الحشو، في كل غرزة واحدة بس. حتى مكان العلامة اللي انا كنت بشتغل فيه 3 اشتغلت فيه غرزة واحدة بس لحد ما وصلت هنا. هشتغل الجناب، هعمل عقدة بداية وهشتغل 6 سلاسل. اشتغلت 6 سلاسل، هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل في الظهر. هشتغل 6 غرز حشو. اشتغلت 6 غرز حشو، هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل تحت الحلقتين غرز حشو. خلصت السطر التاني، هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل برضو تحت الحلقتين 6 غرز حشو لحد ما اخلص السطر، وارتفع سلسلة والف الشغل وارتفع عدد سطور، وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر. ارتفعت 25 سطر. الطول بتاعهم 17 سنتي، والعرض 5 سنتي.
كده حبايبي اكون خلصت الشنطه. الشنطه اخدت معايا 350 جرام خيط مكرميه سلسله، عرض الشنطه 19 سنتي، طول الشنطه 20 سنتي، عمق الشنطه 5 سنتي. ان شاء الله تنفذوها بكل سهوله وتطلع معاكم حلوه. لو اول مره بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناه وتفعلي الجرس وتسيبي لي كومنت تقولي لي رايك ايه في الشنطه، وبتشاهديني من اي بلد. منتظرين ان شاء الله فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.